من تضحك علي. هسه راح نلعب جزاءات، واذا فزتك اضربك راشدي، مو تبكي. اميمو، ولا كل يوم اخسرك، بس تعال نلعب، شوف من يخسرني. يلا هاي جيت، راح نلعب. اول لعبة راح نلعب الصقلة، ثاني لعبة جزاءات، كل واحد له شوط. مثل كل مرة اخسرك وتروح تبكي ببابكم. يلا هسه من اللي يبدا؟ اني لو انت؟ لا حبيبي يوسف، انت ابدا. يلا، هذا الباب لي اني، هذا الباب، هذا الباب، العب. انا محطيته هنا. يا عبد راح يفوز. يلا، شو انت قمت تضحك علي؟ هسه راح نلعب جزاءات. يلا، اذا فزت اني هم اضربك راشدي. يلا قوم خلينا نلعب جزاءات. راح اجيب طوبتك اذا انت سبع على مود افوزك. انا هسه غلبتك وضحكت عليك، المن اجيب طوب؟ انت راح تجيب طوب. شنو ضحكت علي؟ لك انت صغير ادبسز. عليك بك، انا علمك، ضربتني مو الا اصيح ابويا عليك. لك ايش بيك؟ لك منو ضربك؟ قل لي من هذا اللي يتسوى بوجهك؟ امشي دليني عليه، امشي امشي. امشي خل بابا. اشوف منو هذا، امشي وديني عليه. لك شوف شو مسوي بوجهك هذا، منو هذا ضربك هيك ضربه؟ بابا، ميمو بالرابر. بالريبر؟ انا اعلمك. بابا، هذا بابهم. هذا بابهم. هسه فلش الباب على ميمو وريبر. افتح الباب ميمو، ريبر، شوف شلون يضرب على الباب. ما عمو، شو تريد؟ ليش لك انت تشد شلون الباب؟ تضربه لابني؟ عمو، ابنك ادبسز، هو يغلط علي. ولك انت ايش قدوتك وهيك تسولف؟ شلون تقول ابني ادبسز؟ احسن تربيه مربي، شو صح لابوك خلاك شي، امشي انت زعطوط. عمو، انا مو زعطط، بس ابنك ضربني بالحجاره وغلط على اهلي. يلا امشي روحوا من ابويا مو موجود. لك مع الاسف على هيك تربيه، والله مو هيك تربينا احنا، بس هذا كله صوت ابوك. لك انت ما تقول لي جابك على هالمله هذا بطولك مرتين، شلون تلعب وياه انت؟ شوف شو مسوي بوجهك، امشي انا اخذ لك حقك، خل اشوفه لابوه، هسه اروح عليه واتفاهم وياه. خل اروح اشوفه بالمطعم اكيد. حتى مستحي. يعني جاي من هناك لهنا على مود اشتكي من طفل، ما صايره. لا طب اشوفه، والله مطعم حلو ومرتب. يجيبه لابنك شغله هنا. الله يساعدك اخوي. سلمك حبيبي. شلونك؟ سنة، تفضل سريع. رحم الله والديك. انا جاي على اخو ابو المطعم ريبر. تفضل، موجود. موجود؟ موجود. اللهم صل على محمد وال محمد. والله هو يستاهل ريبر، خوش انسان، بس هذا ابنه ليش هالقد وكح؟ خليجي وانا اعرف شو اقول له. مطعم حلو ومرتب. الله بخير عيني. الله بخير عيون. شو تطلب؟ والله يا اخوي انا جاي على ريبر اخو كاكوريا ابو المطعم، عندي شغله وياه كلش ضروريه. تدلل؟ صح. اي والله، رحم الله والديك. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك عيني هلا أبو أخوي، أسد؟ شلونك؟ أخبارك؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله بخير. سريع سريع. الله والديك. يا ريبر، جايك بشغله وصراحه هسه ما اعرف شو خجلت من شفتك، ما اريد احكي بيها. خير صار علاوي، طلبالي ابني حبيبي، هو الماي بلد زحمه عليه. صاير شي وانا ما ادري، قاطع كل هذا المسافه جاي هنا تقول لي اخوي خشب. ريبر، شغله شغله جهال. ابني وابنك دا يلعبون بالمنطقه. ورحت دا عاتبه، دقيت الباب، طلع فد اسلوب كلش ما حلو. صراحة كلش خجلني، سد الباب بوجهي. ميمو ابني شو يسوي؟ هاي لين ما جاي اجيبه للشغل وياي طلعت عينه بالدرابين. احسب عليه فدوى لقلبك ابو اسد، انت قلبك طيب. والله يا ابو ميمو خجلتني على هذا الاكل صراحة. يعني انا جيت دا اشتكي من ابنك، انت ضيفتني ضيافة 100%. عيني ابو اسد، تدلل، انت غالي عليه. اهم شيء ابنك يوسف يرضى علينا، مبين زعلان عليه وزعلان على ابني. الرسول عليه الصلاه والسلام موصي بسابع جار، اكل واشبع، واريدك تودي اكل ليوسف حتى يرضى علينا. اكل اكل، قول يا الله، سمي بالرحمن. يا الله، بسم الله. والله عاشت ايدك.